مساء الخير. النهارده هناخد درس الماني، محتاجين بس نجهز ورقه وقلم ونبلغ وزاره الداخليه بسرعه. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا كويسين. يا ستار يا رب، في ايه؟ محدش فاهم حاجه. الالماني اتغير عن زمان، الدنيا بقت بايظه. ده في ايه يا استاذه؟ ده بقى التربيه والتعليم دول ولا ايه؟ زي انا قلت لازم ادي حصه، بس هديكوا حصه صغيره عشان ما لحقتش احضر حاجه كبيره. لا يا ابله، لا مفيش اكبر من كده تحضريه بصراحه. وميزه الابله دي ان انت مهما تدرس معاها هتطلع من الاوائل، دايما هتجيب 10 من 10 ونجمه. احنا ان شاء الله هناخد الدرس ال 53. الدرس ال 53 بيتكلم عن الحيوانات المنويه ولا انهي حيوانات؟ مش البشريه، حيوانات بشريه ولا؟ ما انا مش فاهم، مش الالماني صعب ليه كده؟ هبدأ الدرس ال 49 وهو بيتكلم عن البلوغة. لا، واحلى حاجه انا لاحظتها في الابله دي ما شاء الله ان هي دايما عندها جديد، دايما بتطور من نفسها، جايبه طقم كاشات تحفه. الثانية بتشملهم كلهم، المذكر والمؤنث. ايه ده؟ ايه قله الادب دي؟ لا بجد والله انا مش فاهم. يعني دي كل دي سبوره يعني. فين ايام زمان كان الاستاذ يجي يملينا واحنا نكتب وراه؟ دلوقتي بنكتب للاولاد على السبوره ومش نافعين برضه، فاشلين في الاخر. لا حول ولا قوه الا، الدنيا باظت. ايه ده؟ والنوتر على ايامي كان اسمها التربيه والتعليم، انت خدت التعليم وسبت التربيه. انا مش فاهم حاجه. ايه ده؟ إيه انت بتدي طب دروس لاطفال فوق ال 30 سنه؟ في ايه؟ في اللي بيحصل في الدنيا؟ لو الكلمة بتنتهي بالحروف دي او اي او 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 ابسلون، لا تبقى كلمه مش محترمه بقى، تبقى مش محترمه. بدل بتنتهي باه او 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 حاجه. انت لابسه حاجه تحت اللي انت لابساه ده؟ انا شايف غلط ولا انا مغطي الحاجات دي كلها محدش هيشوف غيري بقى؟ بس ما يبقى بنحط عشان نجمعها بنحط حرف الاس، او برضو لو هي مجرد لا ستوب يا استاذه، ستوب. كفايه الماني عمل لي حموضه. في ايه يا استاذه؟ في ايه يا استاذه؟ ايه ده يا استاذه ده؟ انا طول عمري ايام زمان كنت بقول استاذه فاخده، اول مره اشوفها. استاذه ايه ده؟ ايه ده يا استاذه ده؟ انا كنت فاكر ان انت عايشه بره مصر وبتعملي الفيديوهات دي وبتنزليها، لان انت لو في مصر هيتقبض عليكي يعني. لحد ما دخلت على صفحتك امبارح قلت اشوف الصفحه دي شغاله من اي بلد، لقيتها شغاله من مصر. يا ستار يا رب، لا اله الا الله. في ايه؟ ما التعليم حلو اهو. امال العيال بايظه ليه وطالعه فاشله ليه؟ انا مش فاهم. ده انا على ايامي كان عندنا استاذه اسمها استاذه سكينه، كانت بتدينا دراسات، كانت بتجي لنا المدرسه بعصايه قد كده، استنى بس، قد كده اهو 2 متر، كانت بتجرينا قدامها في الحوش. الله يمسيها بالخير يعني. ايه يا استاذه ده؟ التعليم اتغير لدرجه ان انا بفكر ارجع اتعلم تاني. هرجع بقى من كي جي 1 بقى اتاسس وبتاع. حببتني في التعليم الاستاذه، مجهودها جبار، وطقم الكاشات اللي هي جايباه جديد. المهم ان انا اتمنى انها تتكرم تكريم يليق بيها، عشان حببتني في التعليم بصراحه. اتمنى بقى ان هي صورتها تنزل على صفحه وزاره الداخليه، ده التكريم الوحيد اللي هيبقى حلو عليها بصراحه ولايق عليها. يا ريت بقى كلنا نعمل منشن لوزاره الداخليه عشان نكرم الاستاذه تكريم كبير في مصر كلها. يعني هي تستاهل بصراحه. شكرا، سلام.